متفهمهم، عندهم الحق يغضبوا على المردود متاع الفريق، عندهم الحق مقابلتين سون، مقابلة الستاتينيزيان والمقابلة اليوم. مي نعرف الجمهور وصعيب متاع النجم ويحب ديما الربح، لازم نوقفوا مع جمعيتنا أولاد صغار، نوقفوا معهم. تو تتعدى الوحدة هذه، الجمعيات الكل تتعدى بظروف صعيبة، الجمعيات الكل تتعدى بريود سون، البريود سون إن شاء الله ما تطولش، وإذا كان نحبها ما تطولش وتحبوا النجم يرجع وما نزيدوش الطين بلة وما نزيدوش على الكريز اللي هو متواجد فيها. نوقفوا مع جمعيتنا، الملاعبي الجمهور الباهي يوقف مع جمعيته في الايام الباهيه وفي الايام الصعيبه، وان شاء الله الناس الكل ترجع روحها. ما نشعرش الملاعبي حبوا يعملوا رده فعل اليوم، حبوا يعملوا نتيجه باهيه. طحنا على فريق كوت كوت، تشوف الطايح اكثر من مرفوع، الناس الكل طايحه في القاعه، قاو جاتهم فرصه باش سجلوا هدف وعدلوا، شادين في التعادل بيديهم وسنيهم. هذه الكره التونسيه وهذه النتائج هذوما، كل الفرق مش تعداوا برشا ماتشوات كيما هكا، مش تجي جمعيه تسكر وتسكر ام ماكسيموم وما تخليكش تماركي وتكسر الريتم وتنرفزك وتحاول تخرجك من الطرح. دونك ما يزيدش الجمهور، كيف يزيد يعمل ضغط على الملاعبيه، الملاعبيه يولي ما عادش عندهم ثقه في روحهم، وكان يبداو حتى احسن ملاعبيه في العالم ما ينجموش يجيبوا نتيجه. لا احنا ما نتصرفوش هكا، احنا ناس مسؤوله، احنا ندرسوا الامور، مش نعملوا جلسه مع الهيئه المديره، ونعملوا جلسه مع الهيئه الفنيه ومع المدرب ومع الناس الكل، ونشوفوا الاشياء علاش وكيفاش. راهو عدم ثقة، راهو شوف عصام جبالي بدا السيزون عاودها كان اوسوموم، كان سيتي لو ميور اليمون يماركي والكل، ثلاثة مقابلات توا عنده ولا أربع مقابلات، فما عدم ثقة، فما دوت، دونك النتائج ما عادش تعمل. دونك إذا كان احنا يلزم نشجعوه، ما نزيدوش ضغط على ضغط، ما يزيدش ضغط النتيجة وضغط الريزلتا ما تجيبش، وهو يحس روحه مش كونفيونس ويزيد الجمهور، تولي ما عاد تنجم تبني على حد شيء. واحنا قداش عندنا في الفريق نتاعنا، هاك تشوف ضربونا أربعة ولا خمسة ملاعبية، هاك تشوف البان باللي هو ما تنجمش، يضربوا لك أربعة ولا خمسة ملاعبية في الميليو تيران، وقفنا وقفنا اليوم قاعدين نلوجوا في دي سوليسيون ودي دومي سوليسيون. دونك نوقفوا مع جمعيتنا ونوقفوا مع الملاعبية نتاعنا لمصلحة النجم، مصلحة الفريق ومصلحة النجم. وهل البريود الصعيبة تتعدى وتجي بريود باهية وتو الناس الكل نفرحوا وفما كان الخير.